عاملة 4 PDFs لأكسفورد والكامبريدج. تمام. كامبريدج ليهم 4 PDFs، واحد listening، واحد mock quizzes، واحد reading، واحد writing. أكسفورد نفس الكلام. تمام. هعملهم ازاي folders وبعدين اعمل compress. هعمل ولازم make sure ان كل PDF فيه اسمي كامل، يعني روضة رمز عابدين اسم الكلاس، بعدين Cambridge reading كده. تمام زي ما انتم شايفين كده. بعدين هعمل create folder. ده كل ده من الفايلز اب اللي على اي موبايل. تمام. هسميه باسمي كامل الكلاس. ماشي. بعدين هسميه Cambridge evidence. تمام. ماشي. هحط ايه في الفولدر ده؟ هحط كل حاجة كامبريدج. فانا عندي هنا اهو select الفولدرز دي، هموف الفولدر بتاع كامبريدج. ماشي. انا كده كل حاجة كامبريدج هنا اهو. طيب الباقي طيب نعمل فيهم ايه؟ بتوع اوكسفورد نعمل نفس الكلام create folder، سميه باسمي، ولازم يكون اسم ثلاثي. تمام. هعمل select الفولدر بتاعت اوكسفورد، هموف لفولدر اوكسفورد. تمام كده انا عندي 2 folders للevidence. تمام. هعمل create new folder برضو، سميه باسمي، وسميه evidence. اوكي. هموف ال 2 folders دول هنا. اوكي. وهعمل كده select، وهعمل 3 نقط اللي هنا اهو دوس compress، واختاروا zip عشان يشتغل على كل حاجة. zip يا جماعة. اوكي. compress to zip file. بس مسج فيها instructions ازاي تعملوا evidence اللي احنا استعملناه في التوتوريال ده، ومعاها لينك للجوجل فورم اللي هتسلموا عليها evidence. ازاي بقى؟ هندوس على اللينك. تمام. ماشي. اوكي. هحط اسمي، اسم بابايا، ماشي، واسم العيلة، ولازم تعملوا كده. هختار الفصل اللي انا فيه. لو انا year 11 او 12 بحضر مع بتوع year 10 اللي هي كلاس اسمه repeaters. اوكي. مش هختار ولا من الحاجة اللي بحضر معاها، هختار repeaters. اوكي. لو انا repeater من اللي بيحضروا مع year 10 وباخد اوكسفورد برضو هختار repeater، مش هختار اوكسفورد بيرز. اوكسفورد بيرز ده للناس اللي بتاخد اوكسفورد بس. اوكي. ماشي. فانا هختار year 10 girls B. next. هيقول لي هحط الكمبرست فايل اللي احنا لسه عاملينه، اللي احنا حطينا فيه 2 folders بالايفيدنس وعامله له compression. ماشي. فهعمل add file، upload select from your device، اختار my files، والزip فايل اللي احنا عملناه الزip فايل يا جماعه. اوكي. هو يعمل upload. تمام. هو خلص وعمل upload للفايل بتاعي. خلاص هعمل submit. ماشي كده. لما تظهر لي المسج دي يبقى هو submitted. لو جالي روبوت تيست ما تعملوش skip يا جماعه وحلوه بس كده.